السلام عليكم. اليوم 10 اكتوبر، عيد الميلاد ديالي. حنا عندنا الثقافة ديال عيد الميلاد حرام تذكر عندنا في الدار، عمرنا ما احتفلنا به ولا شديت شي هديه في عيد الميلاد ديالي. ولكن اليوم انا بغيت ندير هدايا للعائلة ديالي، اللي منهم الوالدة ديالي، حيت بحال هذا اليوم تعذبات وتمحنات وصبرات اللجع ديال الولادة باش تولدني، وتمحنات معايا في التربية ديالي. كنشكرك الوالدة ديالي وكنقول لك راني كنبغيك، راه داكشي اللي كندير كامل كنديرو على قبلك، راكي عارفاني ما كتهمنيش الدنيا وما كتسوى عندي والو، وعمرني ربيت لك بداع الفلوس. اي حاجة كنديرها على قبلك وعلى قبل با وعلى قبل خوتي باش تعيشوا بخير. شكرا لك، واخا نعطيك اللي عطيتك ما غاديش نقدر نوفي لك حقك والعذاب اللي دوزتيه على قبلنا. شكرا لك الميمه الحبيبة، الله يحفظك ويدير لك البركة في العمر ديالك، في الابدان ديالك، ويبعد منك جميع الاوجاع والاسقام اللي كيصيبوا البدن. راكي تاج راسنا، الله يطول لينا في عمرك ويخليك لينا. من هنا بغيت نقول لك راني كنبغيك وكنموت عليك. حنا سواسة ما كنقدروش نقولوا لكم هاد الهضرة في وجهكم حيت كنحشموا منكم، ولكن هاد الفيديو خلاني نوصل لك هاد الكلام. وحتى انت يا با الحبيب، لو كانوا المجوهرات للرجال كنت انت خديت لك اكثر من هاد الخير، ولكن ابا عرفتك كتعجبك المكانة وكيعجبك الخاتم، داكشي علاش خديتهم ليك. راني كنفتخر بك، هزيتي الخنشه تاع السيمه وهزيتي الرملة وكنتي خدمتي في البني وفي تعطشت باش تجيب لينا لقمة العيش. كنحييك وكنقول لك الله يطول لينا في عمرك ويدير لك البركة في العمر ديالك. راك با عزيز عندي وكنفتخر بك وراك تاج راسي، الله يطول ليا في عمرك الوالد، والله يحفظ لجميع المسلمين الاباء ديالهم والامهات ديالهم. كذلك بغيت نشكر خواتاتي اللي هما كبار، اللي ضربوا علينا حتى هما تماره وحنا صغار، عاونوا الوالدة في التربية ديالنا. راكم كتستاهلوا عندي اكثر من هذا الخير، ولكن كنطلب من سيدي ربي يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم. خيركم عمرني ننساه، راكم عزازات عندي لا نتوما لا وليداتكم. الله يطول ليا في عمركم ويخلي شملكم مع وليداتكم ديما مجموع يا ربي امين. راكم قرة عيني، راكم خواتاتي تاج راسي، كنحمد الله ونشكرو حيت نتوما خواتاتي، عمركم ما حشمتو بيا ولا خليتو العدو يتشفى فيا. الله يطول ليا في عمركم والله يخلي الشمل ديالنا ديما مجموع. راكم على راسي وعينيا، وولادكم هما ولادي. هنا غادي ندوز لاختي الصغيرة، اختي الصغيرة اللي خديت ليها هي واحد المكانة ديال النقره الصافية بالخاتم ديالها. صراحة اختي الصغيرة كتستاهل عندي التاج ديال الذهب، حيت اخت بكل ما تحمله الكلمة من معنى. اختي الصغيرة تاج راسي، بغيت نقول لك شكرا حيت انت اختي، كنحمد الله ونشكرو حيت انت اختي. عمرك ما دخلتي فيا عينين بنادم ولا شفيتي العدا فيا ولا خليتي الشمايتي تشفاو فيا. بغيت نقول لك الله يطول ليا في عمرك. شكرا لك، كبرتي ليا ولدي وضربتي عليه تماره من النهار بقى هو صغير عنده عامين، هزيتيه بحال الا انت الام ديالو، تهليتي فيه، ربيتيه احسن تربيه وكتضربي معاه تماره، وهزيتي ليا الهم وكنلقاك في جنبي في الشدة والفده. بغيت نقول لك اختي راكي كتستاهلي عندي التاج ديال الذهب. هاد الخير قليل في حقك، غير سمحي ليا، وكنحمد الله ونشكرو حيت انت اختي. غادي نقولها ونعاود نقولها، الله يحفظك ليا ويطول ليا في عمرك ويدير لك البركة في العمر ديالك، في الارزاق ديالك وفي البدن ديالك يا ربي يمين، ويبعد عليك جميع الاوجاع والاسقام اللي كيصيبوا البدن. كذلك غادي ندوز لخويا جمال، خويا وحبيبي وولدي، خويا الوحيد اللي عندي هو جمال، راكم كتعرفوه، جمال القلب الكبير، الرجل الطيب الجميل. راك اخويا كتستاهل عندي كل خير، الحمد لله شفت كلشي عندك الا هاد ال bracelet ديال اليد هكا ما عندكش، قلت نجيبو لك من النقره الصافية حيت انت قلبك صافي، راك عزيز عند الله، داكشي علاش رزقك زوجه صالحه بنت الناس وبنت الدار الكبيرة. الله يسعدكم في حياتكم ويرزقكم الذرية الصالحة. كنحمد الله ونشكرو حيت انت خويا رجل طيب، ما مبلي، ما فيك مشاكل، مبلي بصلاتك وب la salle ديالك وبالعمل ديالك. الله يطول ليا في عمرك اخويا، راك عزيز وبزاف، راك ولدي وخويا وصاحبي وكلشي مجموع فيك. كنحمد الله ونشكرو حيت انت خويا. شكرا لكم حيت نتوما عائلتي. هذا ولدي الصغير، بغيت نقول لك ولدي الله يطول ليا في عمرك والله يجعلك من الذرية الصالحة اللي تنفع المجتمع ماشي تفسد في المجتمع. كنطلب من سيدي ربي يصلحك انت وجميع الوليدات ديال المسلمين يا ربي امين. وهنا غادي نرجع للوالدين ونقول لك اميمتي الحبيبة شكرا لك من القلب، راكي يا اميمتي عينيا، راكي عزيزه عندي، راكي قلبي، راني كنضرب تماره على قبلك وعلى قبل خوتي وعلى قبل با. لو بقات فيا انا كاع ما نعذب راسي، ما كتهمنيش الدنيا، ولكن نتوما هما كلشي، على قبلكم ندير كلشي اللي يرضيكم في طبيعة الحال. شكرا لكم من القلب، حيت انت امي، حيت انت با، حيت نتوما خوتي. الله يحفظكم ليا ويطول لكم في العمر يا ربي يامين. هاد الخير اميمتي راه قليل في حقك، تستاهلي كل الخير. وبغيت نقول لك راه اللي ما بغاك راه ما بغانيش، واللي بغاك راه بغاني انا. راكي امرأة عظيمة، تهليتي فينا وربيتينا احسن تربية، ما خليتينا نتخصو من القليل ولا من الكثير. كنتي كديري المجهود ديالك لا انت ولا الاب ديالي باش توفروا لينا لقمة العيش الحلال الطيب. شكرا لك امي، شكرا لك ابا. سمح لينا تعذبتي علينا، خدمتي في الصهد وخدمتي في البرد وخدمتي في الشتاء يا ابا. صحتك ابا فنيتيها علينا، سمح لينا. الله يرحم ليك الوالدين، الله يطول ليا في عمركم، والله يخلي شملنا ديما مجموع. نتوما هما البركة، نتوما هما الخير، نتوما هما الدنيا وما فيها. الا كنتو بخير راني بخير، الا خصاتكم شي حاجة راني ما تنكونش بخير. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. وكنحمد الله ونشكرو كذلك لان نتوما والديا. لو مت وكانت ليا حياة اخرى ونقدر نختار شكون يكون والديا، اكيد غادي نعاود نختاركم نتوما، بالزين فيكم والخايب فيكم. كنبغيكم حيت نتوما والديا وكنعرفكم مزيان. هذا الشيء علاش كنقول هذا الكلام. القلب الكبير، الكلمة الطيبة، عمركم ما ربيتونا على الحقد ولا على الكفر. نتوما نيه وخليتونا حتى حنا نمشيو بالنية، لدرجة اننا ما كناش كنعزلوا بين ولاد الحرام وبين ولاد الحلال. ولكن الحمد لله دائما مول النية كيربح. كنقول لكم الله يطول ليا في عمركم، وانتم يا الناس اللي كيتابعوني شكرا لكم من القلب. الله يرحم لكم الوالدين، والحمد لله حيت ربي زرع المحبة ديالي في قلوبكم. كنطلب من سيدي ربي ييسر لكم الامور جميعا ويحفظ لكم والديكم، واللي ما عندوش الوالدين الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار هذا. هذا الشيء اللي غادي نقول لكم، وتحية تقدير واحترام لكم. هنا غنخلي الدعوة ديال امي الحبيبة اللي دعات معايا تسمعوها كاملين، وكنطلب من سيدي ربي يرزقكم بالمثل يا ربي يامين. قبل ما نمشي كنقول راسي عيد ميلاد سعيد توفيق، كل عام وانت بخير مع والديك وخوتك والاهل ديالك. هاكي الصبح ربي وتوفيق، كي ربي البركة، هذا كيطول ربي العمرك ضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى كيستربح في حكاي وردان ودا كيزوري كروياك ضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى كيقل الخيرين كونك اي ربي الشاني ووالن كنفلا كيبعد ربي ما يتكسر لباس نسحل الجنوله لينس هاكي كيوي ربي البركة ايسكر ربي حنا رزقنك العينوري تغارن ضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى السرك وري خصها ما سندقيتي فاسنك في حكاي وردان ودا كيزوري كروياك في حكاي وردان وداك تيقربي الحجاب الصحنك هاكي حبو ربي البركة القران العظيم هاكي حبو ربي البركة الكتب نص الرسول نص هاكي حبو ربي سبيلين السترة يا ربي يمين ضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى ايسكر حنا رزقنك العينوري تغارن انفلا كيبعد ربي الشر الجن ولا ولينس كي ولا كل تروان يتمتن حكالينا مسلمة جماعين كل تروان ولا تدعو حس الخير ضرب حس ربي يدني السربح ولا جمال ولا تفرخينين وضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى ايسكت حنا رزق نسن ولا كل تروان يتمتن حكالينا مسلمة جماعين ربي يمين هكا يوي الصبح ربك الصبح ربك الصبح ربك دقيق تربحن ضرب حس ربي سبحانه تبارك وتعالى هذا كيسنت ما ترجيت الخير يا ربي يمين هكا الصبح ربي وي.